السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، وتدوزوا ان شاء الله هذا العيد في تمام الصحة وتكونوا بخير وفي صحة وسلامه. واللي مريض الله يشافيه، واللي تيتمنى شي حاجة الله يطلبوا الله يوصلها. هادشي اللي كنتمناو يا ربي. بغيت غير نشارك معكم من بعد ما شوط الريوس، بغيت نوريكم غير الطريقة كيفاش تغسلوهم. غير بالنسبة للبنات المبتدئات اللي عاد تزوجوا تيبغيو يتعلموا كيفاش يشوطوا كيفاش يغسلوا الراس. اما المتمكنات ما شاء الله راه كلشي عارفينه، كلكم كتعرفوا بان الراس فاش كيتشوط يولي ميدم، ضروري خصو شوية ديال التيد. هانتوما شوية ديال التيد، دوزو شوية التيد. هانتوما نزيد شوية ديال التيد. هانتوما كتشوفوا شحال ديال الليدام كيكون فيه، لان الا ما درتوليش التيد ما كيبقى ميدم ويبقى فيه هذاك الحريق. ايوا دابا من بعد ما غسلت الراس ديال الغلمي، دابا غادي نبدا بديال العنزي. حتى هو نفس الطريقة، نديرو ليه شوية ديال التيد. هانتوما غندير ليه هاد الحلفه ديال المواعن وتمشيو هكا نفس الطريقة. التيد تيحيد كاع هذوك ليدام وهذاك الوسخ وهذاك ديك الحريق ديال العافية وهذاك الدم المحروق وهذاك الشيء، كلشي غيحيد يتحيد بالتيد. هانتوما دابا غندير الشيته دابا ديال الجين هكا. ايوا من بعد ما فركتهم مزيان بالتيد والحلفه وهذاك الشيته ديال الجين، فركتهم مزيان، غسلتهم الغسله الاولى بالماء وعاودت لهم غسله الثانية. ضروري تغسلوهم جوج المرات ولا ثلاثة المرات باش يتحيد منهم هذيك النسمه ديال التيد. ها انتم كما كتشوفوا، ها انتم هذا الراس هذا ديال الحوليه، حيت الحوليه سردية عندها الوجه فيه الابيض والكحل، هذا راه الكحل ديال سميتو ديالها. وهادو مازال غادي نقطع هادو بالمنشار، ما غاديش نخلي هادو الكرعين، غادي نقطع ليهم هادو ونقطعهم طريفات باش نديرهم ان شاء الله في قطنيه ولا نديرهم في سميتو. المهم هادشي كله ما غاديش هاد الفرقش ديالهم غيتحيدوا. ها انتم غنديرهم دابا يتقطروا حتى يتقطروا مزيان وعاد نقطعهم. ودابا غادي نشارك معكم واحد الطريقة كيفاش تلويو الشحمه على الكبده بواحد الطريقة سهلة، ماشي الطريقة القديمة، الطريقة اللي كانت شحال هذه اقتصادية. كنلويو بحال هكا الشحمه هكايا ونقطعوها هكايا، وعاد بقيت لويت كل طرف ديال الكبده بوحدو. تنشدو هاد الكبادي عاوتاني ملي كنشويوهم كنقطعوهم كطرافي صغار وكنلويو كل واحد بوحدو. دابا غادي نوريكم واحد الطريقة سهلة وكتوفري الوقت، بالخصوص كتعرفوا نهار العيد كتكون هذاك الضغط وكيكون يعني خصك تسربي وخصك تجمع روينتك، يعني واحد الطريقة كيفاش ديري. ها انتي كتلويو الكبده هكايا على شكل طولي، كتخليوها طويلة. ها انتي قطعيها باش تبان ليهم. ها انتي تقطعيها هكا، ها انتوما، ها انتي صافي. عندي طريقه سهلة كتوفري الوقت، لان باش تلوي الشحمه على الكبده كتحتاج واحد الوقت طويل. بهاد الطريقة هادي ساهله دغيا كتسربي واقتصادية بالنسبة للشحمه، يعني ما كتضيعش الشحمه بزاف الا كانت عندك دواره كبيرة. هانتوما ايوا صافي. دابا نزلكو في القطبان. ايوا دابا بعد ما سالينا الذبيح والسليخ، كتعرفوا الروينه اللي كتبقى مور الذبيح والسليخ، كتبقى واحد الروينه، روينه ماشي اي روينه، روينه ديال بصح. ايوا دابا غادي نسيق هاد السطح. انا بديت من هنايا، بقات لي هنايا ها هما تتشوفوا. دابا غادي نجمع هاد الروينه كاملة، وكنصحكم بواحد الطريقة. هذاك الشيء كاع هذوك الوسخ ديال الحولي وهذاك كاع هذاك الشيء ديال الشحمه وهذاك الشيء كاع الوسخ ديالو حاشاكم، ديروا في الخنشه ديال الطحين. ها نتوما كما تشوفوا دابا في هاد الخنشه ديال الطحين كيتستى كاع الماء، ما يبقاش ثقيل هذاك سميتو، ما تبقاش الا درتو في ميكا كيبقى ثقيل. ولكن الا درتو في خنشه ديال الكروه كيتستا كاع هذاك الماء. انا درتو في السطل لتحت ودرت الخنشه بحال هكايا. كنصح كاع الاخوات يديروا هذاك الكرفي وكاع هذاك الوسخ ديال الحولي وهذاك الشيء يديروا في الخنشه ويسدوا عليه. هاد الطريقة مزيانه، ما كتكرفش سميتو الزنقة وداك الشيء، وكتوفر حتى على رجال النظافة، يعني ما كيتمرتوش مساكن. فاش كدير بلاستيكا كيجيو حاشاكم المشوش والكلاب وداك الشيء كيشتتوا كاع داك الشيء. يعني هاد الطريقة غادي تساليو ملي غادي تديروا كاع الكرفي هذا، كتعقدوا ليها الفم مزيان وكتنزلوا هذاك. راه ملي كيدوزوا رجال النظافة وداك الشيء، تحية ليهم بعدا من هذا المنبر، لان كدوز عليهم مساكن تماره ديال بصح في هاد العيد هذا. مساكن ما كيعيدوا، ما عيدهم ما هو عيد، ما راه خدموا الليل كامل حتى 6 الصباح، وفي الصباح عاوتاني غير تغداو مشاو بداو مساكن في تماره كيجمعوا لينا كاع دوك الازبال ديالنا. تحية ليهم الصراحة، يستحقوا التقدير ويستحقوا اكبر خلصه، لان هذوك هما الرجال ونعم الرجال، هما دوك الرجال ديال النظافة. ايوا دابا غادي نسالي نجمع كاع هاد الروينه هادي. دابا غنشارك معكم هاد الطريقة. اللي عنده القرقره حاشاكم بحال هادي في السطح، عندكم بحال هادي عندنا، كتعرفوا يعني راه يعني غدوز كاع الوسخ يتخنقوا لكم القوادس. انا اخترعت هاد الفكرة هادي من دماغي، يعني ديروا هاد الشيته بحال هكا. الشيته شنو كيدوز؟ غير الماء. شوفوا شحال ديال الوسخ حاشاكم، شوفوا شحال ديال الوسخ داز. هادو اللي داز القوادس غادي يتخنقوا الخص، كتعرفوا داك الدم ملي كيتكلل والوسخ ودوك السبالات ديال الحولي كيخنقوا القوادس. وكتعرفوا يعني المشكلة ديال القوادس راه مشكلة كبيرة يعني. ودرت هاد الفكرة هادي هكايا، الشيتا ديروها في القرقاره كيدوز غير الماء وكيبقى غير الوسخ. ها نتوما حاشاكم كنهضر على هاد المنظر هذا. ايوا دابا ها الخنشه كتشوفوا اللي درت فيها كاع داك الكرفي حاشاكم ديال الحولي د العيد. ها نتوما كما تشوفوا، يعني ملي درتو في هاد الخنشه هادي يعني ما غادي يحلوها لا كلاب لا مشوش حاشاكم. ودرتها انا في السطل دابا غيتستا كاع داك الماء اللي كاين في هذاك الوسخ وداكشي تيتستا في السطل. وانا دابا هاد الوسخ هذا غادي نهبطو مع الدروج. الا هزيت الخنشه هكا غادي يعمروا لي كاع الدروج، يعمروا لي بهذاك الدم وداك الوسخ والماء وداكشي. غادي نهبطو في السطل هكايا حتى للزنقه، وعاد نحط الخنشه يعني، وما غادي تشتت في الزنقة ما والو، يعني غادي توفر لي الراحة، انا ما غاديش تكرفس لي قدام الدار. وفي نفس الوقت حتى الرجال النظافة ما غيلقاوش مشكل، غيجيو يهزوا الخنشه هكا من الفوق ما غيلقاو حتى شي اشكال. وغادي نشارك معكم واحد الفكرة الصراحة مهمة مهمة بزاف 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 ديال الاخوات كيفوت العيد صافي كيبقاو يستغناو على كاع دوك الادوات ديال العيد، ما كيبقاوش يعطيوهم الاهتمام. ملي كيوصل العيد كتحتاجي كاين شي حوايج بساطين وكتحتاجيهم في العيد وما كتلقايهمش. انا ملي كنسالي الذبيح ونسالي السليخ ونسالي كلشي كاع هداكشي ديال العيد، شنو كندير؟ كندير sac، عندي sac ها هما كما كتشوفوا دايرة فيه كاع هذاك الادوات اللي تنحتاجو في العيد. ها نتوما كما كتشوفوا هنا عندي منشار، عندي هنا موس، ها هو الموس ديال الذبيح، عندي هذه ديال اللي باش كننفسو الحولي باش سميتو، عندي البومبا ها هي، عندي هنايا سميتو هذاك ال chalumeau ها هو باش نشوط الريوس، ها انت الحبل ديال باش نربطو الحولي، كاع هذوك الادوات الماس كلشي كنجمعو في هاد ال sac ملي كنسالي به. يعني ملي كيوصل ان شاء الله يجي العيد الماجي ماشي عاد نبقى نقلب فين هي هادي فين هادي خاصني هادي، وهما يعني ولا يكون حاجة بسيطة بحال دابا هادي بسيطة شحال باش شريناها 2 دراهم، ولكن راها مهمة. الا ما كانتش هادي يعني هادي هي قالوا القليلة كاع اللي تحتاجي في العيد، هادي هي باش كينفسوا الحولي ديال العيد. فاش كدير لي واحد التقيبه في الفخذ ديالو باش كتنفخوا الحولي، هادي الا ما كانتش عندك غادي تحصل، فهمتيني؟ البومبا ضروري، القراده ضروري. يعني علاش منين نسالي نذبح ونسلخ ونسالي كاع داكشي ديال العيد نديرهم في sac، نجمعهم في sac بحال هكا. ودايرهم في البلاكار. عندي واحد الكوزينة في السطح كنجمع فيها هادشي، يعني ان شاء الله الا طول ربي العمر العام الماجي الا كان كي قالوا ما بقينا مازال حيين غنحتاجهم. تنهز غير هاد ال sac كنحتاج فيه كاع هادوك الادوات ديال العيد.